Donc, on a un groupe de deux sociétés. La première société, c'est la société Oxalis. On a actuellement un projet في حمامات نور نابل. Donc, هذا هو projet. Il se compose de 56 appartements. كلهم des S+1 S+2. Les surfaces نتاعهم بين 65 متر و 120 تقريبا متر مربع. إن شاء الله l'achèvement des travaux يكونوا d'ici quelques mois, donc maximum 6 mois. C'est le standing. Bon, le prix du mètre carré varie entre 1650 et 1750 selon l'orientation et selon le nombre de mètres carrés. Donc notre deuxième société, c'est la société Axia de promotion immobilière. C'est une société nouvellement créée. Le projet الأول اللي عنده مازال أول projet. Donc في طريق المرسى, juste à la طريق المرسى في niveau عين زغوان. Il se compose d'un rez-de-chaussée commercial, des showrooms لوطا. وعندنا فيه زاد 31 appartements à usage d'habitation, donc des S+1, des S+2 et des S+3. Les surfaces entre 65 mètres carrés et 170 mètres carrés بالنسبة les appartements الكبار اللي هما des S+3. C'est le standing, donc les matériaux, la majorité des matériaux sont des matériaux importés. La remise des clés, Inch'Allah, dans une année ou bien maximum dans 15 mois. Maximum, Inch'Allah. Donc les prix varient entre 2500 dinars le mètre carré et 2700 dinars. Pour tout renseignement, bien sûr, vous avez les numéros de téléphone, donc 25 067 000, 25 888 528, 25 888 529. سي رشيد فولادي مرحبا بك في قناه تونس العقاريه تي في. كتنجم تقدم لنا اكثر اوكزاليس وشنو قاعدين تعملوا بالضبط؟ Oxalis, c'est notre société de promotion immobilière. Donc actuellement on a deux projets, واحد في الحمامات نار نابل والثاني في عين زغوان مازال ريسون مازلنا كي بدينا فيه. Donc projet حمامات il se compose de 56 appartements à usage d'habitation. Donc les appartements les surfaces نتاعهم من 65 متر مربع حتى ل 123 متر, des S+1 et des S+2 avec une piscine collective. C'est le haut standing. Le prix du mètre carré, une moyenne, c'est 1700 dinars le mètre carré. Le deuxième projet, donc, il se compose de 31 appartements et au rez-de-chaussée, on a des showrooms, on a des locaux commerciaux. Le prix du mètre carré 2700, أغلى شوية على خاطر سوق التران معناها bien sûr أغلى في عين زغوان. فهمت؟ Donc l'achèvement des travaux normalement prévus d'ici à عام ونص اخرين بالنسبة للبروجي عين زغوان. Projet حمامات maximum dans 6 mois, Inch'Allah la remise des clés. كاو هذا اش عندنا actuellement توا on est en train de préparer notre nouveau projet. مازال شوية نبداو فيه dans 6 mois Inch'Allah. هذيك الصح نعرفوا توا ولات فما اون اكزيجونس دو كاليتي و ميم طون فما لو بري. المعادله هذه اوكزاليس وين منها؟ سي نورمال بيان سور معناها الكاليتي بري سي نوتر فورمول. معناها السوسيتي اوكزاليس من اللي بدات الخدمه نتاعها توا عندها 8 سنين براتيكمون. بدينا بالبروجي نتاع سكره ومشهود به معناها البروجي هذاك سي لو ستاندينغ. من بعد عملنا بروجي في لي جاردان دو كارتاج هذا معروف لا ريزيدونس ديدون. دونك ديما نحاولوا باش نسعاو باش نعملوا اون كاليتي باهيه ان بون برودوي. فوالا. ومشاركاتكم توا كيما احنا قاعدين نعيشوا في الايامات ليموبيلي 2015, المشاركات هذه كيفاش تنجم تساهم في ارتفاع وتيره المبيعات؟ ما فهمتكش بالضبط. معناتها توا انتم تستناو في دي كليون نورمالمون. المشاركات في ليفوار تقربكم اكثر للكليون تعطيكم اكثر بيان سور بور بريزونتي نوتر برودوي بيان سور سي سا سكي في لا ديفيرونس. خاطر يلزمنا نعمل دي فوار, عندنا ان بيجي بور لا بيبليسيتي. اهم حاجه بالنسبه لنا نحن هي الفوار ونشاركوا في المجله نتاعكم تونيزي موبيلي في لا بريس بيان سور معناها بور بريزونتي نوتر برودوي. فهمت؟ فيو لا كونكورونس هذا الفونت ما عادش ساهله كيما قبل. فهمت؟ واحنا نحكيو على الفونت ما عادش ساهله وانتم من الفاعلين الكبار في السيكتور هذايا, كيفاش تنجم تقيموا القطاع اون جينيرال؟ والله القطاع توا اكتويلمون ما نخبيش عليك تعب شويه. القدره الشرائيه معناها دهورت شويه نتاع المواطن. معناها بور 200,000 دينار توا صعيب باش تلقى ان ابارتمون. Les terrains deviennent de plus en plus rares. ما عادش فما دي terrains surtout في البلايص الباهيه في طريق المرسى في سكره. تو لي زير بلوس 2 معناها terrain de vocation en R+2 يقول لك 800 900 دينار.
تلقى ان شارج فونسير تحوس في 550 600 دينار. دونك ما عادش القوه. اي مقترحاتكم شنو تنجموا انتم شنو تنجموا مقترحاتكم؟ احنا توا ماذا بينا توا لايفاج مازال عندها معناها دي تيران في عين زغوان في اللي جاردان دي المنزه بارتو عندها. ما هذه خويا واحد تدخل البته واحد ياخذ لك 5 6 تيرانات والاخر ما نجمش ان بتي بروموتور ما نجمش ياخذ تيران. الاسواق مشعلت معناها فريمون يطالك المترو المليون و500 زوز ملايين المترو اونير بلوس 4. اذا كان عندك انت ان شارج فونسير اذا كان تيران زوز ملايين وعندك ان شارج فونسير نتاع مليون في المترو ديجا هذا دافونس عندك مليون في الكو دو ريفيان نتاعك. ونزيد معناها الكو دو كونستركسيون افيك لي فري فينونسي قداش يكلف لك فوق زوز ملايين المترو قداش باش تبيع الكليون. دونك الكليون ما عادش ينجم يشري. ما تراش زاد فما يلفو زاد ميم شونجي لا ريغلومونتاسيون اللي صايره تو في السيكتور هذا في الكونسيوم موبيلير مش دور لافاج وحده وكاو. في بروبليم في الريغلومونتاسيون سي فري كلامك صحيح. عندنا في بروبليم مع البلديات سورتو تو يا سكون ابيل لو كوفيسيون ديوتيليزاسيون فونسيير دو تيران معناها قداش تنجم تبني مساحه في ارض مثلا نتاع 1000 متر تنجم تبني فيها مثلا 2200 متر اون اوتور. واضح ان شاء الله من خلال القناه نوصلكم صوتكم وان شاء الله نعرف فما برشا مشاكل في القطاع هذايا. ان شاء الله نحاولوا نطرقوا ديما المشكل من المشاكل ان شاء الله من خلال اللقاءات اللي قاعد تنظم ديما كونسرنون البعث العقاري ان شاء الله نلقاو حلول ويلقى الزوالي زاد حل في شراء المنزل الاحلام نتاعو. سي رشيد فراتي نشكروك على مشاركتك معنا في قناه تونس العقاريه وان شاء الله في لقاءات اخرى ان شاء الله. يعيشك بارك الله فيك وربي يحفظك. عايشك ميرسي بوكو. عايشك.